اللهم أرح قلبي ونفسي وجسدي، وأبعد عني من يزعج خاطري. ربي أحتاجك معي بكل لحظة أمر بها. يا رب مدني بصبر ليس له آخر، ومن بعد صبري فرحة تسكن أعماقي. ربي أسألك أن تريح قلبي وفكري، وأن تصرف عني شتات العقل والتفكير. ربي كن معي في أصعب الظروف، وأرني عجائب قدرتك في أصعب الأيام. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، فرج همي ويسر أمري، وارحم ضعفي وقلة حيلتي، وارزقني من حيث لا أحتسب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حبيباتي من قناة الحياة حلوة مع أم علياء. النهاردة روتين تشجيعي مع بعض، وبقى طلعت جبت لبس العيد، الحمد لله الحمد لله جبت كل حاجة، وهوريكم كده لقطات برضو من الشوارع وحاجات. ومش عارفة بقى لو الفيديو طويل مش هحط المشتريات فيه، لو كان يعني حلو وانا بعمل مونتاج كده وبخلص هحط المشتريات فيه في اخره. هنشوف كده ان شاء الله. بحبكم جدا، شكرا على تقديركم، شكرا على تعليقاتكم اللي يعني ربنا يجعلها في ميزان حسناتكم ويكبر خاطركم يا رب. ادعموني يا بنات بلايك، جزاكم الله خيرا، واشتركوا في القناة، وربنا يجعل قناتنا ان شاء الله باذن الله عوض عن اي حاجة عدت باذن الله. ان شاء الله في الفيديو ده هتكلم عن موضوع مش عارفة اذا كان مكانه ان انا اتكلم فيه في شهر رمضان ولا لا، ولكن في امهات حبايبي كتير قوي بيبعتولي مشاكل على الخاص. اللي بنات اللي بيقعدوا يكتبوا في الواتس حبايبي عايزين رقم الواتس عايزين رقم الواتس، مشاكل ما ينفعش اقولها في التعليقات. فبقول لهم طب نأجل بعد رمضان، الحاجات دي ما ينفعش، حاسه رمضان ليه موضوعات تانية وحاجات تانية. بس ان شاء الله باذن الله يكون المكان مناسب والوقت مناسب ان انا اتكلم عن اللي بيحصل من ولادنا اليومين دول في سن المراهقه، سواء بنات او ولاد، وازاي نتعامل معاهم، وصدمه الامهات والاباء اللي بتحصل في السن ده. بصوا حبايبي، مشكلتنا ان احنا بنتعامل مع اولادنا لما بيكبروا على ان دي لسه بقى سوسي ومودي بقى وبودي وحمو ومودي، عارفه بقى اللي هو لسه بقى حبيب قلب بقى حبيب مامي. لا، هو مش بقى حبيب مامي، هي مش بقت حبيبة مامي. لا، هم كبروا، هم خلاص كبروا. واحنا مش قادرين نشيل من دماغنا ان هم ما بقوش اطفال، وتفكيرهم نضج، وتوجهاتهم نضجت، وتخيلاتهم نضجت. لا، احنا بنتعامل معاهم ان هم لسه صغيرين، وشايفين ولادنا ان هم لسه اطفال، وهو الحاجات دي كبيره عليهم، ولا هم عمرهم ما يفكروا في كده. ده ابني، ده الشخصيه دي يفكر في كده؟ لا، بيفكروا وفكروا في الحاجات دي. فعشان كده اهم حاجه لازم تعملي جلسه مع ابنك او بنتك اسبوعيه، مش عباره عن تجسس ولا تشتغلي وكيل نيابه على ولادك بطريقه فيها استفزاز للي قدامك. خليكي صاحب ولادك اهم حاجه، والعنصر الرئيسي من المشاكل اللي انا بسمعها لازم تصاحبي ولادك، لازم تعرفي ولادك بيصاحبوا مين. اول حاجه بيصاحبوا مين؟ لو ابنك او بنتك في ايديهم تليفون، لو بلغ بيهم درجه العقل والادب والاخلاق وانت مربيه ولادك قوي، مفيش تليفون يدخل مع ولادك الاوضه ويتقفل عليهم لوحدهم، ولا التليفون يفضل مع ابنك طول الليل ولا مع بنتك طول الليل ولا طول النهار، على حسب الاستخدام. بس في السن ده طالما انت ممكن تبقى ام مشغوله طول النهار بمسؤوليات تانية غير ولادك، لازم يبقى في رقابه شديده على التليفونات. مش قادره يا ست الكل، هتفضلي مش مخك يغيب ساعات في مسؤوليات تانية، تنسي اصلا التليفون في ايديهم، لان ضغوط الحياه التانية ما انت مش وراكي غير النقطه دي بس بتراقبيها، حياتك مليانه حاجات كتيره. يبقى الحل شيل التليفون. ازاي يا ام علاء؟ شيليه. التليفون بلاوي بلاوي بتحصل من وراه، حاجات تشيب سمعتها من وجود التليفونات في ايد الاولاد. الولد بيدخل على مواقع وعلى حاجات وحاول بيقلد الحاجات اللي بيشوفها. دي اكبر مشكله واكبر مصيبه، وبتحصل صدمه للام وحاله نفسيه للاب والام بسبب الحاجات اللي بتحصل دي. فاحنا اول حاجه الرقابه على اولادنا، بيمشوا مع مين وبيصاحبوا مين. ممكن يبقى ماشي مع صحاب قدامه انت بتقولي ما انا شايفاهم رايحين جاي، لا، ممكن يبقى في صاحب تاني او تالت انت ما بتشوفوش ولا بيدخل بيتك خالص. لازم نعرفه ازاي ده؟ بتعرفيه عن طريق انت تقعدي مع ابنك وقريبه منه، سواء باباه سواء انت، وبتقرري ولادك. يبقى احنا اول حاجه احنا غلطانين فيها في التعامل مع سن المراهقه في حاجتين، او السن اللي هو مش المراهقه بما يسموه سن المراهقه، اللي هو السن بقى من اول 13 14 15 وانت طالعه، ان احنا بنتعامل معاهم ان هم لسه صغيرين، فبالتالي بنقعد نتامر عليهم، مش بنتعامل معاهم بالنضج اللي وصلوا ليه.
فيبدأوا هم ينفروا مننا وحاسين ان احنا مستعيلينهم ومستصغرينهم، فهم مش مدينهم قيمتهم لان احنا من جوانا شايفينهم لسه اطفال. ثانيا الغلطة التانية برضو في نفس محور ان احنا لسه شايفينهم اطفال، ان احنا مش متخيلين ولادنا ممكن يعملوا حاجات زي اللي بنسمعها بره. يعني ممكن يبقى أسرة ملتزمة جدا وبتشوفوا في التعليقات ابني ملتزم وانا ملتزمة جدا وعايشين عيشة وبحفظهم، واكتشفت واتصدمت ابني كذا كذا. ليه؟ لانها وثقت قوي. ما ينفعش الثقة الزايدة انك واثقة وسايبة الحبل وانا الحمد لله انا مربية وحاطة في بطني بطيخة صيفي. لا، الجيل والزمن اللي احنا فيه والوسائل اللي حوالين ولادنا في الوقت ده محتاجة فعلا ان احنا تبقى حاطين عينينا في وسط راسنا. المسؤولية اقسم بالله ما عايزة اعقدك في عيشتك، بس فعلا المسؤولية مش سهلة. عارفة اللي هو بقى الولاد والبامبرز والحضانة والمذاكرة وكل السن لغاية اللي هو 10 سنين و11 سنة، ده ولا يجي حاجة في مسؤوليتك قصاد ابنك ولا بنتك في سن المراهقة وانتي قاعدة عينيكي في وسط راسك عليهم، عشان الزمن اللي احنا فيه ده وصحبة السوق اللي حواليهم او المغريات اللي موجودة في الجيل اللي احنا فيه ده. وعلى ذلك كل المطلوب منك مصاحبة لأولادك من الألف للياء في كل تفاصيل حياتهم، يحكوها لك حتى لو تافهة. تقربي منهم بحب وحنية. لو حاجة ضايقتك وهم بيحكوا لك وتعصبتي، امسكي نفسك واضحكي وعادي وتقبليها بصدر رحب، عشان يقدروا يقولوا لك على الحاجة اللي بعدها واللي بعدها. لأنك لو اصطدمتي معاهم من أول حاجة بعد كده فعلا هيحرموا يحكوا لك على أي حاجة، وهتبقى مشكلة كبيرة فعلا. انا والله يا بنات بصوا انا اسفه جدا ان احنا في موضوعات رمضان وحاجات ودخلت عليكم بالموضوع ده، بس هي حلفتني ان انا اتكلم في الموضوع الحلقه دي، وعلشان خاطرها وعلشان ممكن يبقى خاطر اي تانية. الصدمه بتبقى في ولادنا لو انت فعلا تعبتي وبتربي كويس وبعدين اتصدمتي، والسبب فعلا بيكون صحبه السوق فعلا، سواء كان بنتك او ابنك. راقبيهم وشوفوهم بيصاحبوا مين بالظبط. كنترول على التليفونات بنسبه 100%. مش هتقدري تعملي كنترول، اسحبي التليفونات يتحرق بجهاز التعليم اللي بقولك لا هديهم اونلاين ومش اونلاين. مصره تعلمي اونلاين واقعدي معاهم وقت الحصه، او سيبي التليفون بالساعه وبالوقت معاهم. ما فيش حل غير كده في التعامل مع السن اللي احنا فيه ده. بصوا يا بنات عيوب السن ده ان احنا بنبقى وصلنا لدرجة الأعباء والمسؤوليات المادية والاجتماعية والبيت والتنظيف والأب والأم، كل واحد مشغول فعلا في بناء الأسرة نفسها من نواحي كتير. والسن ده مش في دماغه حاجة غير ان هو ممكن يتلاعب بيكي ويعمل اشتغالات ان هو فعلا يضحك عليكي في حاجة معينة، يروح مكان ممكن أعوذ بالله حد من صحاب السوق يديله حاجة يشربها اللي هو سجاير وحاجات من دي. تابعي في الفترة دي علشان مش توصلي لمرحلة الصدمة أعوذ بالله. ان شاء الله باذن الله ربنا يحفظ اولادنا. وما ننساش يا بنات وسط ده كله والله احنا بنحاول قدر الامكان وبنجاهد ان احنا نربي جيل كويس. ما ننساش ان احنا في وسط كل ده واصلح لي في ذريتي. الله عز وجل يصلح لنا ذريتنا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. نسال الله العون على تربيه اولادنا. يا رب ربي لي اولادي، يا رب ساعدني في تربيه اولادي. اللهم ربهم لي بلا حول ولا قوه الا بالله. اللهم اصلح لي في ذريتي. اللهم اكفني السوء بما شئت وكيفما شئت في أولادي وذريتي. التزم الأدعية دي على طول، وإن شاء الله بإذن الله ربنا هيعينك وهينورك وهينور بصيرتك. لو حاجة أنت مش قادرة توصلي لها وولادك ماشيين فيها غلط، هتعرفيها بالأدعية وبقربك من الله عز وجل، وإنك بتاخدي بالأسباب فعلا، مش أم مهملة ولا مستهترة وسايبة أولادك في وادي وأنت في وادي. بس كده بس كده. وكالعادة طبعا بعد أي روتين بيكون بالليل وتنظيف المطبخ والحاجات دي، لو بيكون عندي تتبيلات بقى لتاني يوم لازم بقى بعملها من بالليل، علشان انتوا عارفين ان ده بيوفر عليا وقت ومجهود كبير قوي. تتبيلة الفراخ المعروفة اللي هي بطاطس طماطم مفرومة مع بصل وتوم، وعليهم كده عصرة ليمونة، وبعدين بحط عليهم كده شوية من الخل، وبعدين بنزل بقى بكزبرة ناشفة، كمون، فلفل اسود، بابريكا، توم باودر، بصل باودر لو عندك الحاجات البهارات دي. وطبعا ما تنسيش الفلفل الاسود والملح بقى كمان على حسب التتبيله. لو هتبيت يا بنات والله معلومه يعني فعلا انا بالتجربه عرفتها، لو انا هتبل الفراخ واطبخها دلوقتي ممكن احط معلقه كامله من الملح عادي اللي هي الصغيره دي، لكن لو هبيتها في التلاجة متبله لازم تحط اقل من كميه الملح العاديه، لان كل ما الفراخ تقعد في التتبيله كل لما تشرب الملح قوي. واللحوم عامة سواء كانت أسماك، فراخ، لحم مفروم، أي نوع أنواع اللحوم، سبحان الله بيشم الملح وبيتملح بسرعة غير الأكل العادي بتاعنا.
فاللحوم اصلا بحس زي ما يكون هي اصلا مملحه في ذاتها كده. فبحط حوالي معلقه الا ربع بس من الملح علشان هي مبيته في التتبيله. وبتصحي بقى تاني يوم على قد لو تعملي جنبها مكرونه، جنبها رز اصفر، رز ابيض، سلطه، لو عندك شوربه مثلا ممكن نعمل شويه محاشي جنبها لسان عصفور، اي حاجه وخلاص. وبعد كده اليوم بقى بيعدي يعني. يلا كده بقى دلوقتي نشوف وانا خرجنا والموديلات اللي انا جبتها كده، واوريكم اجواء العيد كده عندنا في الشارع. بحبكم جدا. زي ما وعدتكم بقى وانا خارجه كده رايحه اجيب حاجات العيد للاولاد واكملها ان شاء الله. هصور معاكم عشان اقول لكم على الاسعار والموديلات الموجوده وكده، وهقرر بقى اذا كنت هجيب من البلد او هكمل من البلد ومن الزقازيق. طبعا سالتوني برضو كان معظم التعليقات في الفيديو بتكلم فيه وكده، هو انت من الشرقيه؟ ايوه حبايبي انا من الشرقيه، والزقازيق دي بلد جنبنا بساعة كده تقريبا مثلا لغاية لما نوصل. بيكون بقى فيها محلات اكتر ومولات اكتر واماكن تقدري تجيبي كل الاذواق. فلكن دي بقى بلدنا. بوريكم بقى هنا اجواء رمضان وكده بتبقى مالية الشوارع. وعايزة اقول لكم ان التصوير ده تصوير عبد الله، هو اللي خد التليفون مني وقعد يصور. وبعدين قلت له هقول لهم بقى يا عبد الله اللي انت اللي مصور، وهم يقولوا رايهم بقى في التصوير بتاعك. وقعد بقى طول الفيديو بقى وهو عمال يصور، شوفوا الزينة، شايفين ده يا بنات رمضان. كان نفسي اجيب لكم صوته وهو قاعد يتكلم على الفيديو، بس كله بقى شوشرة عربيات وكلاكسات وبصوا ازعاج ازعاج. ما حبيتش ان انا اضايقكم صراحة. وهنا بقى بقول وريهم الكنافة يا ماما، في كنافة جميلة بتاعة رمضان دي يا بنات، كان عسل خالص وهو بيتكلم. المهم رحت بقى دخلت على محل عشان قلت هبدأ بجمانة، وجبت الجمانة خلاص ابدأ بعائشة وعلياء، واجيب لهم دريسات تبقى مختلفه شويه عن كل سنه، لان علياء تقريبا معظم لبسها دريسات، يعني هي ما بترتاحش ابدا في الجيب والبلوزات وكده. وانا ما بلبسش بناتي بناطيل وبلوزات وكده، علشان مهما حاولتي انك تبقي تحترزي هيبقى البنطلون ضيق، هتبقى البلوزه قصيره، طب البلوزه طويله فيست هتلاقي البنطلون مقسم، قصص كده يعني. فانا مش مقتنعه خالص بالبنطلون كلبس او كحجاب، طالما واحده محجبه ملهاش انها تلبس بنطلون. ويا رب القناة دي ما تتقفل. المهم بقى كده يا بنات ده الدريسات دي عجباني ما شاء الله. وبس بصراحة ما عجبتش عائشة، يا ماما انا حاسة ان انا كبيرة، لا شكلها مش حلو خالص فيا، انا عايزة حاجة كده تكون حلوة عليا برضو، طويلة كل حاجة بس مش سن يعني ما تكونش كبيرة. قلت لها على فكرة يا عائشة، انا قلت للراجل قال لي ده محير، ده ب350، قال لي محير. والفيست ده بقى يا بنات هو اللي جبت لها حاجة شبيهة بيه بس سادة، هتشوفوها ان شاء الله بإذن الله في المشتريات بتاعة العيد، شكله حلو قوي. فهو ده اللي عجبها. وده برضو دريس اللي عليه لونه حلو بقى يا بنات، بصوا عارفه على الطبيعه كده اللبس منه فيه بس حلو خالص يعني ما شاء الله تبارك الله. المهم قلت لها، قالت لي لا برضو مش عاجبني، كنت ببعت لها على الواتس. وده بقى ده موديل جديد بقى، ده كله ستان، من فوق ستان وده تايجر ستان. بصراحه يعني هو اكتر حاجه حسيت ان انا مياله ليها، وده كان سعره 500 جنيه. ده بقى الشوارع بقى كده واحنا راجعين، وكنت عايزه اجيب لبس عبد الله. كل لما اجي اجيب لعبد الله الاقي القطعه اللي فوق يقولك 420 450 380، والبنطلون لسه لوحده نفس السعر. عايزه تجيبي بقى بدله على بعضها تبدا بقى من 600 700. بصي يا بنات القاهره ممكن يبقى فيها موديلات حلوه قوي واسعار كتيره، لكن بتحسي لما يبقى فيه كل بلد لوحدها بتحس الاسعار غاليه شويه. وعايزه ارد على البنات اللي بيقولوا لي ليه مش بتجيبي من شي ان رخيص رخيص. شي ان مش متاح في مصر، ولو متاح في مصر يجي لي عليه جمارك عشان يوصلني مصر، يبقى انا كأنت اشتريت الحاجه بسعر 3 4 مرات عشان الجمارك بس بتاعتها. علشان كده احنا بنجيب بقى اونلاين في ممكن مواقع عاديه، لكن شي ان انا عارفه هي جميله بس ما تنفعش في بلدنا هنا في مصر، تجيلك السعر غالي جدا جدا لغايه لما توصلك. ده بقى عجبني، ده ب600 اللي هو بالبنطلون بتاعه صراحة كان عاجبني. بس هوريكم بقى جبت له ايه الفيديو اللي جاي. دلوقتي خلاص بقى انا رجعت، عشان كده الفيديو هيكون طول جدا. رجعت البيت ووريت عائشة شوية حاجات، ورجعت هنا تاني عشان ارجع الحاجات اللي ما عجبتش عائشة، وخدت العلياء بس. ولسه بقى عائشة اليوم تاني بقى ايه هطلع بقى اجيب لها ان شاء الله باذن الله. هبقى مش هصور لكم بقى وانا طالعه تاني، هوريكم بقى ان شاء الله المشتريات كلها بقى لما طلعت وجيت المره التانيه دي وكل حاجه ان شاء الله باذن الله الفيديو جاي، عشان الفيديو ده كده هيكون طول عليكم. انا بحبكم جدا وبحترمكم جدا وبقدركم جدا. والله هفضل مقدراكم سواء استمريت في اليوتيوب او ما استمرتش في يوم من الايام. كلكم في قلبي، وبدعي لكم دايما بظهر الغيب زي ما بتدعوا ليا. دمتم في امان الله حبيباتي. وده تصوير عبد الله، معذره لو كان مهزوز بالشكل ده.